بريتان البطل الحلوه، ان شاء الله عمل جميل، وان شاء الله بداية موفقه، ولو تبادئ سابقا ويانا، لكنها بداية حقيقية ان شاء الله. شنو هاي؟ فر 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 فر، ايه هسه تمام. هلا وحبيبي، تحياتي لكل متابعين الفنانة الجميلة ريتان، اتمنى لها مستقبل. هذا هو العمل لها بمسرحيتنا الكار، ان شاء الله يا رب الاعمال متتالية بها الفنان الكبير والقدير استاذ علي داخل طبعا، وبها الفنان انعام الربيعي والفنان خليل ابراهيم والفنان مناف طالب ومجموعة كبيرة من الفنانين. تحياتي لك، وهاي بوسه، ونقول لكم كل عام وانتم بالف خير. وانا قولت مثلا. زياد. زياد، حلو زياد. حلو باباتي، ان شاء الله موفقة يا رب، كل التوفيق. تسلم بابا. حبيبي.